الحب بالنسبة لإلي كل شيء، أنا جدا رومانسية. بتذكر أول مرة حدا قال لي بحبك، كنت كتير صغيرة وكتير استحيت وخفت وهيك. هلا أول هدية ever يعني من شاب كان بحبني، كنا صغار، إنه أكيد شيء peluche مكتوب عليه I love you وهيك. اوعى هلا حدا يهديني peluche و I love you. أجمل لحظة حب بالنسبة لإلي وقتها اللي خلقت بنتي. بحبك تتخلص الدنيا، إنه بنتي أكيد تتخلص الدنيا، مين هو هذا؟ بضحي بالحب أنا، بس إنه أنا واعية، بعرف إذا أنا يعني بعرف إني عم ضحي، وبعرف لأي درجة بقدر ضحي فيها، وبعرف أيمتى النهاية. على بالي انغرم، على بالي.